كثير أسئلة تجيني عن الشواحن، هل تأثر على جوالاتنا؟ هل في قدرات عالية فيها؟ وش الشاحن الأفضل بالنسبة لي؟ وش هو المنفذ الأفضل للشحن؟ بعرفكم على معلومات كثيرة في الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. الشواحن اللي كانت بالحجم هذا وتعطي 61 واط تقريبا صارت بالحجم هذا. في تقنيات قاعدة تتطور حتى في الشحن، وفي شركات قاعدة تستثمر علشان تصغر لنا بنوك الطاقة وتعطينا كفاءة أعلى فيها. والمنفذ الأساسي لو لاحظتوا معي اللي قاعدة كل الشركات تستثمر فيه هو نعم USB Type C. هالمنفذ المريح جدا في الاستخدام، مريح للسلاسة في الاستخدام، وأيضا لأنه كفاءته جدا عالية سواء في نقل البيانات أو حتى نقل الطاقة. وسماكة الأسلاك تتطور إلين ما يصل إلى 100 واط وأكثر أيضا. وفي أجهزة قاعدة تجيب لنا قدرات عالية بهالشحن، حجمين مختلفين ولكن كلهم يعطوا نفس الكفاءة. هذا الشيء التقليدي اللي يجي مع أجهزة آبل من ماك بوكس وغيرها، وهذا الشيء الجديد اللي يجي من راف باور بتقنية الجان مع الباي تشيب. التقنية حقت الجان تعطينا شريحة خاصة تمكن الشحن بال61 واط بفورم فاكتور صغير، ببنية صغيرة، وأيضا إهدار الطاقة أقل. إهدار الطاقة ونتكلم على أنه حرارة نفس القطعة ما ترتفع بشكل جدا كبير، وبالتالي تعرف أنه فعالية وكفاءة الشحن ممتازة. ونعم المنفذ USB Type C، ولكن نصيحة لما تجي تستخدموا سلك عشان تشحنوا بكفاءة عالية اعرفوا أنه هذا السلك بكفاءة جيدة، سماكته ممتازة، وبالتالي قدرة الشحن ممتازة. السلك يحتر والشاحن يحتر اعرفوا انه في مشكلة، يمكن عندكم يا السلك يا الشاحن مو الشيء الصحيح اللي قاعدين تستخدموه. وزي ما انتم شايفين قدامكم هذا يعطي 18 واط وهذا يعطي 61 واط، ولكن هل حستفيد منهم؟ نعم يمديكم تستفيدوا لو قدرة الشحن مدعومة. طيب كيف نعرف؟ بكل بساطة نفس الجوالات يجي لها قدرة شحن خاصة، كل جهاز مع الإصدار حقه. وملاحظين هذه القائمة اللي فيها آيفونات، أقصى شيء حاليا موجود للشحن السلكي 18 واط على الآيفون. يا رب يجي آيفون يعطينا أكثر، لأنه بالفعل الشواحن زي ما أنتم شايفين صارت قدرتها أقوى. أجهزة سامسونج وهواوي وأوبو كلهم قاعدين يعطوا قدرات شحن جدا عالية، واللابتوبات اللي فيها شحن عن طريق منفذ USB Type C نعم فيها شحن يصل إلى 85 واط. وبالتالي هالشاحن اللي وريتكم إياه يفيد ويعطي القدرة الصحيحة. والتطور وصل لبنوك الطاقة، وفي بنوك طاقة تعطينا أيضا 60 واط، وبالتالي نقدر نستفيد من هذه القدرة بشكل أساسي. خليني أبسط لكم المعلومات، بجيب بنك طاقة وبقرأ لكم المعلومات وأوضحها. هالمعلومات اللي مكتوبة هنا لما يكون صانع بنك الطاقة صادق هيكتبها بالشكل الصحيح، ولازم نفهم كيف نقراها. لما نشوف الكرتون من وراء حنلاقي موجود input وoutput. input قدرة شحن البطارية نفسها نفس بنك الطاقة، فهنا الشحن حيكون عن طريق البي دي الباور ديليفري، والماكسيمم حقه حد الأقصى 30 واط. نجي للأوتبوت، البطارية كم تعطينا طاقة؟ ناخذ كل منفذ لحاله. منفذ البي دي لو استخدمناه لوحده يصل إلى 60 واط. منفذ الآي سمارت لو استخدمناه لوحده يصل إلى 18 واط. أما لو استخدمنا المنفذين مع بعض فالبطارية بتعطينا توتال اوتبوت، يعني قدرة مجموعة كاملة حدها 45 واط لمنفذ البي دي و15 واط لمنفذ الاي سمارت. من باب التبسيط من الحين ورايح تبوا تعرفوا وش الواط اضربوا الفولت في الامبير، ايش يطلع لكم؟ الواط. ونقطة مرة مهمة، تأكدوا أيضا من كفاءة الكيبل. نعم الكيبل السلك حق الشحن أطوالهم يختلفوا، وأيضا كفاءتهم في البناء يختلفوا. كل ما كان السلك أقوى وأمتن وأفضل الأمبير اللي بيتحمله أعلى، وبالتالي لما تستخدموا خوينا أبو 61 واط حينشحن الجوال بطريقة صحيحة، ما حتتولد حرارة كثيرة، والكل حيكون مبسوط. وزي ما انتم ملاحظين اليو اس بي تايب سي هو الطريق للأمام، واحيانا نحتاج ننتقل لمنظومة اليو اس بي تايب سي. بعض الشركات زي مثلا راف باور ايضا اوجدت حلول كاملة زي الباقة، الشنطة اللي انتم دائما شايفينها وراي من بداية هالفيديو. تفتحوا الشنطة بتلاقوا مجموعة الحلول المتكاملة لجدار البيت وللسيارة ولبنك الطاقة، وايضا نوعين من كيابل الطاقة، واحد للايفون وواحد للاجهزة اللي فيها منفذ اليو اس بي تايب سي. شركة راف باور احد الشركات المجتهدة اللي قاعدة تعطي حلول كثيرة، شفتوها عندي على الانستغرام على سناب شات وكثير من الشبكات الاجتماعية. دائما قيموا احتياجاتكم واعرفوا المنظومة المناسبة لكم في الشحن وايضا في التنقل والشحن
السفر والشحن. ونهاية الفيديو كل فيديو، ترى كل الحلول اللي ذكرتها بحط لكم روابطها في الوصف. وأيضا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير، ودائما اعرفوا كيف تقروا المعلومة صح، لأنه ترى وناسة لما تقعدوا تاخذوا الشيء وانتم فاهمين وشو هذا وما حد يقدر يلعب عليكم. الله يبارك لنا ويبارك لكم.